عربي، انت من المشجعين التوانسه القلال اللي موجودين في روستنبرغ، كنت حاضر في مقابله الجزائر، اللقطه اللي اثرت برشا كلام الحقيقه وبرشا ضحك في الدقيقه 86 بالضبط، ظهرت انت في تصويره عند القناه اللي نقلت الماتش، قناه الجزيره الرياضيه. شنو اللي صار بالضبط وقت البونتو؟ لا يا اخونا، السعودي جاب جنبي قال نحب نهز drapeau نتاع السعوديه. قلت له الله يبارك، تفضل. يجي قال جنبي، هزينا drapeau نتاع السعوديه. قلنا يعني يحب يوري معناتها العلم نتاع السعوديه اللي هو يساند في تونس. قلت له تغشوش عليك الجزائري؟ قال لي انا ما تغشوش. من كلمه لكلمه قعدنا نلوط على ال barrière. قعدت نحكي معاه، هز يده وهكا. قلت له والله ما احلاها منقالتك، قداش تعمل؟ فهمتني؟ قال لي ما يقارب 40 مليون. قعدت نحكي معاه انا على المنقاله، فهمتني؟ قلت خلينا نشوف شنو هي حكايه الامير، لعل يهديها لنا الامير في ال Coupe d'Afrique بمناسبه تونس. عادي بيه كان، فهمت؟ لين نحكيو على المنقاله ونحكيو على السعوديه وانا نعطيك l'adresse وما l'adresse، يعمل هكا وتمركب بونتو المساكني. ما فقت بعد شيء. الراجل كي قام ونقز، ما هو حديده، ما نجموش نشد رواحنا. جا باش يشد فيا، ما نكذبش عليك، ماك تعرف تبكي امي ولا تبكي امي، جبدت بيه وتنسيت بوني. هو راه normal، حتى كان سعوديين خواتنا وطاحوا وطاح صحيح، طاح طيحه كيما نقولوا فيها كي الفاشكه، لكن بقينا طاح هكا في الشبكه تشدوا، ما عرفش العصفور. لكن حتى كان اخواننا السعوديين، جات شبابه، هي راهي جات مزيانه. وراه السعودي المره دي سعودي بقدره ربي، المره الجايه باش نطيحوا ملاوي ولا كاميروني، باش نقمروه بالضبط. كان كل جمعه كل ماتش نطيحوا واحد، نوصلوا ل Coupe d'Afrique بقدره ربي. فمش قطري في ال programme؟ والله في البرنامج ان شاء الله نقانصوا فيه. وقال لك فما عندنا اخواننا واحد كويتي هذايا باز معناتها جاي، انا نركحوا فيه باش نحطوه في بلاصتو كيما الواحد، وبشويه بشويه. حتى لو كان قلنا حتى كان ما ماركتش تونس حتى فرصه، حتى عاد باش باش ندزوه، نحن عاملين على ربي ندزوه، ما مش نسيبوه. المهم اول ما نلقاو واحد لابس يعني عمامه من اخواننا الخليجيين، رانا باش نرميوه اللوطه في الشبكه، خاطر مبروكين علينا، هما يتيحوا نحن نماركيو.